ما تصوروش شحال كنحماق عليكم، حق الله العظيم. كما نتوما كتحماقوا عليا حيت كندير لكم النصائح وكتستافدوا، فحتى انا كنحماق عليكم ملي كنلقى les baby bags كيما هم. شوفوا ها نتوما، une maman غتدخل دابا ان شاء الله césarienne، الله يفكها على خير، على 36 اسبوع، يعني 36 اسبوع ال sac ال bébé كاين، باش ان الحوايج مصبنين مشمشين محددين، راها وجداتهم على بكري. فهذه اللبسه سخيخنه، طريبش ب les moufles ديالو، المانطا حتى هي سخيخنه. مانطا واخا تقدروا تجيبوا حتى جوج راه مهمين. هذا القماط بال scratch، جابت le gel ديال دودي، جابت la brosse، هذه فيطه صغيرة باش ال bébé الى رد وخلاص، الفيطه الكبيرة باش نغسلوا الشعير. la taille د ال bébé د الحويجات هي 0 3 mois، ماشي 1 mois، صغيرة وكثر من 3 mois ما غيجيبهم 6 mois. فالحويجات كاملين اللي كنلبسوا le bébé واخا كيتزيدوا ب 4 كيلو 500، واخا عليين 5 كيلو، فكيلبسوا غير 0 3 mois. فهذه اكثر سؤال.